شبابنا اليوم كيما العادة جينا ليكم، الموضوع جديد والهضرة علينا وعليكم. السلام عليكم. نبدو باللي طلق مرته ونروحوا للي على جال البرصا طرد ولده. فلان يقول انا برشلوني والاخر نبغي مدريد، وحنا كاع عندنا مشكل تاع فرينه وسميد. بغي مدريد بصح ما تنساش باللي انت مسلم ومين يأذن لي قد تروح تصلي. وتعشق كيما تبغي في البارسا وفي ميسي، بصح كي تطفر حرز تقول دارها blessé. نظن فهمتوا على واش غادي نحكوا الليلة. direction للزنقه مع مراسلنا بوسطيله. الو شريكي راني نسمع فيك مليح، الهضرة راهي باللي الريال ازدا والريح. الو شريكي راني نسمع فيك مليح، الهضرة راهي باللي الريال ازدا والريح. خرجوا يديروا ما عندهم ما يديروا، à part يشوفوا البرصا كي تلعب ويزيدوا يغيروا. وانا نمشي بالطريق لقيت شيباني، نبغي البارسا وبيها طاب جناني. حنا كي نبدو نلعبو هما يقعدوا يشوفوا 335 passe والله غير يشفوا. برشا فريق كبير ونبغيها من البكري، وفي بلادي اللي يقول نبغي الريال من نهراني متبري. زدت مشيت شوية لقيت jeune في العشرين، لابس تريكو في ريال مدريد. قال jeune راك تشوف هادي كانو بخاطر الريال وكريستيانو، انا نبغي مدريد contre على البارسا واللي سيبورتيين pour moi عقله c'est pas ça. هو يهدر فاتت واحد الشيرة، سمعت كان يقول زحفت وحكمتها الغيرة. انت باين قليطي وتسيبورتي قليط، دبر خدمة على روحك بركة ما قاضب بالحيط. تحيا ميسي يلعب لبغا مبليسي، يدري ليكم كاع ويطلق من كرعه les missiles. الحصول ضربها بسبعة طاحت هي، ناضت راحت تشكي وتبكي عند البوليسية. طوى 3 سنين بتهمة الضرب العمدي، وهي لحد الآن تعاني الارتجاج الخدي. أنا خاطيني حرزت حصل فيا، أنا غير مراسل وبغيت نحقق في القضية. ديما في المشاكل خلاطر شرك خطيني، غادي نهدر معاهم يدوك وانا خاطيني. عذرا أعزائي المشاهدين نولو حصتكم راب نيوز برعاية ضد الجريلو. نتلاقوا بعد الفاصل في هدر بلا ما تخاف، كيما عودناكم ديما معانا زوج ضياف. إشهار. ماما ماما الجرلو في الكوزينة، كيفاش ندير باش نطيب ماكلتي البنينة؟ ما تخافيش معاك كابتن للو، تبسيطة وحدة في الكوزينة ما فيهاش جرلو. كابتن للو ضد الجريلو، كابتن للو ضد الجريلو. هارانا ولينا في حصتكم راب نيوز، غادي تشوفوا هاد الليلة راه معانا واحد زوج ممثل جماهير البرصا، ومعانا تاني ممثل جماهير الريال، وهو تاني باغي يهدر ويقول ويفرغ اللي في قلبه. جيبوا له كاس ما باش كي يعطش يشربه. تفضل هدر علق كيما تبغي، راني باغي تبكيه حتى يولي يرغي. حسب معايا من 1 حتى 10، بينا وبين la Ligue des champions كاين 10 10 في عينيكم والله يهديكم. مين رفدنا القلة علينا صفقتوا بيديكم. حنا les champions عندنا les options، رونالدو يقلع وبنزيما يكمل l'action. اها ريح في قولك كاشيخ، قول الميسي يروح يبيع البطيخ. فرحتني فرجتني فيه باش ما يقولش حقروني، نعطوه الكلمة ليه. انتوما ويو انتوما والو، زعما بوكو حلا واللاعبين يسالو، زعما جبتو مورينيو وقعد غير الو والو، حكمناكم في سطاد عطيناكم 5 بوالو. في خاطر ميسي والشيخ انيستا، وكي يدخل نيمار للسطاد نديرو la fiesta. cómo está طلع لك الحمان ياك، عارف روحك ما تقديش قولي خويا جداب. اللي باغي دابس يخرج من هاد الغرفة، نعتذر اعزائي على هاد الكشفه. واحد يبغي مدريد والاخر برشلونة، واحد يفطر سباغيتي والاخر بالمقارونه. رانا غافلين وهما يقيدوا فينا بماتش تاع foot يجروا فينا من ودنينا. مشاهدينا الناس دارت الثروة، نهار يلعب الكلاسيكو تتعمر القهوة. والان في ركن يشكي وبكي بالدموع، معانا شاب راه يعاني من هذا الموضوع. عندي في جيبي 2000 باغي نتفرج ماتش اليوم كلاسيكو، الدخلة للقهوة بال badge. المعلم قال pas de crédit باغي نخلص كاش، وعلى جال البلاص في القهوة نايض كاتش. قولوا لي كي ندير باغي نتفرج كيما الناس، حتى لا تاي التالي يسوى 3000 كاس. وانا هذا 2000 بالكشايف باش نافيكيتها، مدراهم الحنة تاع جداتي من شريتها. الماتش غادي يبدا وانا خاصني 1000 francs، قالوا بلي اليوم ميسي غادي ماركي coup franc. سموني ندخل والله ما غادي راضي، غادي نشرب لاتاي وكي يكمل الماتش نزردي. والان في ركن قلبي وقلبك عند البوشي، اللي عقله راه مبوشي واللي قلبه راه متوشي. تقدر تعبر ولا تقول ولا تبكي، كاع les sentiments اللي في الكون فرغهم وارتاح. هينتي طيني وجه الميعاد، طيني اسمك ومكان وتاريخ الميلاد. كراعي كيبانو صغار ماشي ماشيين بزاف، ويدي كيبانو موالفين البيدو والتجفاف. قولي لي يا زين، قولي لي يا حنونه، supporter مدريد ولا FC برشلونه؟ راكي تباني لي مرا تاع دار وتقوميها، وفي العرس نجيب ال tenue تاع البرصا تلبسيها. شراكي تقول سميونا على الشيطان، يلي حياتك ضاعت غي وقفة عند الحيطان. انا نبغي مدريد وماما وبابا تاني، وعلى جال الريال قلت لا شحال ما عريس جاني، parce que انا ما نجمش نعيش مع واحد يبغي joueur انا ما نبغيش. 1 2 3 viva l'Algérie، وتحيا مدريد والبرصا تخرج تيغي. انتي مهبولة احنا نقروكم بولا، انتوما خرفان وحنا نديرو عليكم الغولة. انتوما عندكم ميسي وحنا كريستيانو، يجرجر لكم بيكي ويماركيكم بال talon. أعزائي المشاهدين، كما كنتوا تشوفوا معنا حصتكم راب نيوز، واللي كان معكم أنا. نشكر حسن الاستماع خوتي، نشكركم كاع. إلى ذاك الحين غادي نديروا اجتماع نهضروا فيه على الموضوع اللي غادي نطرحوه في العدد الجاي باش انتوما تسمعوه. خوتي راسلونا حنايا نشاوروكم على rapnews@gmail.com.